شنو اكل بيومي. طبعا كلش متاخرة، تشوفون شايله الجنطه، يعني لازم افلت الشغل راسا. خلنا بيض وتوست. Okay، lunch time. صوصج مال دجاج ويا زلاطة خيار وطماطة. بس تذكرون هذول اللي جبتهم ذيك المرة وانا وماما اكلناهم سوية؟ هالمرة هاكل واحدة كاملة بإلي بوحدي، لأن هاي بيها 250 كالوري وبيها وكينوا، يجي هيك شكلها، بيها fiber وطعمها عبالك طعم كوكيز. رح ناخذ ال fiber. هاخذها من بيوتين شي اكيد. اشرب هواية مي لان المي مهم. Guys، سويت dumplings، ذول dumplings كبار، so سويت خمسة chicken broth وسويت بيها soup. فأنا هاي ال soup انا مسويته. So yeah. This how it looks. تدفي على قلبنا، محتاجة شوي. هاي لتعليم الطبخ. والله guys أني متفننة اليوم. I love it. It's so good. Calories مالتها مو كلش عالية، يعني تقريبا خلينا نقول 250. هاي راح تكون ال meal الأخيرة إلي. هذا كان فيديونا اليوم، أشوفكم فيديو ثاني. Bye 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 bye.